السلام عليكم طلابي. اليوم راح ناخذ الكف بريبريشن ادويه القحه. عندنا الكف سبرسنت اللي يسموها انتي توسف، يعني هاي تثبط لنا الكف، مثل الكوداين والديكستروميثورفين، يستخدمونها للدراي كف، القحه اليابسه. الاكسبكتورنت مثل الجليسيريل جواياكوليت يسمونها جوافينيسين. عند الميوكولايتيك مثل البروموهكسين، هذا السلفودين which are used for wet cough للقحة الرطبة. كمان الكف preparation contain a combination of antitussive or expectorant وياهن الانتيهستامين او السمباثوميماتيك على مود الكونجستشن. اللوزنجز ايضا يستخدموها للقحة، حبوب المص، وخصوصا للحوامل. عندنا البروموهكسين يسمونه سلفودين، اكو تابلت واكو سيرب. الديكستروميثورفين هذا سيديلار يسمونه، اكو تابلت ايضا واكو سيرب. التوسيرام هذا بكلورفينرامين وفينيلفرين وافيدرين وكوداين. البولموكولدين هذا بكلورفينرامين وفينيلفرين وفيتامين سي وكوداين وجليسيريل جلايكوليت. الساملين هذا دايفين هيدرامين والمنيوم كلورايد وصوديوم ستريت ومنثول. التوسيليت هذا يستخدمونه شراب قحل للاطفال، كلورفينرامين جليسيريل جلايكوليت وفينيلفرين. البكتومكس او بكتوميد يسمونه، هذا بدايفين هيدرامين وكلوريد الامونيوم وتولو سيرب وفينيلفرين. التوكسيل هذا يسمونه توكسيل اسيا، بديكستروميثورفين الاوكسوميمازين وصوديوم بنزويت. هسه ان شاء الله راح اشوفكم وياهم. هذا السلفودين باوله، هذا على شكل شراب كلكم شايفينه مقشع. هذا على شكل حبوب، هذه حبوب السلفودين. هاي باوله، هذا بروموهكسين، هذا بروموهكسين. عندنا بعد الديكستروميثورفين، هذا اللي قلنا يسمونه سيديلار او توسيلار. هذا ديكستروميثورفين، هذا على شكل شراب وهذا على شكل تابلت. هذا ديكستروميثورفين هيدروكلوريد، بس هذا ما ينصرفن، خصوصا هو هذا التوسيلار، هذا يسوي ادمان. وهذا التسليت، هذا جليسيريل كوليت وفينيلفرين وكلورفينرامين. وهذا الساملين، شراب ساملين، هذا مكونات دايفين هيدرامين اللي هو الالرمين وامونيوم كلورايد وصوديوم ستريت ومنثول. عندنا هذا هم التوسليت، نفس المكونات مال التوسليت. عندنا هذا البكتومكس، هذا يحتوينا دايفين هيدرامين فينيلفرين وتولو سيرب وامونيوم كلورايد. بكتومكس. هسه راح اشوفكم بعد هواية شرابات للقحة، مثل هسه هذا الاكسفنت، هذا ب شو اسمه برونكو دايليتر واكسبكتورنت، بثيوفيلين وجليسيريل جلايكوليت. عندنا هذا الازيلين، هذا للقحة، هم القحة طارد البلغم مضاد للحساسية. هذا بال دايفين هيدرامين وامونيوم كلورايد. عندنا هاي هم للقحة، جوافينيسين وكلورفينرامين وفينيلفرين. هذا هم جوافلكس، هذا للقحة. هذا شراب القحة للأطفال، هذا حكينا عنه. هذا هم الهيربل، هذا الفينادون. هذا الكالمكس، هذا هم نفس الساملين باعوله. عندنا هذا البروسبان جاي يصرفونه للحوامل، هذا لقحة الحوامل. هذا التوسيداد مسكن للسعال، هذا هم يحتوي ديكستروميثورفين وكلورفينرامين، هواي كومبينيشن يجا. عندنا بعد هذا قلنا البكتومكس حكينا عليه، هذا التوسيلاب. هذا الكف مال الاطفال، هذا هم بديكستروميثورفين. وها شوفتكم، ها شوفوا. هذا عندنا الزي كف، هذا للقحة ايضا، هذا اعشاب.